بصفاته، يا بخت اللفت لو ماشي يشفع له في مماته. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطاع المدينة. من صلى صلاته وتهلى بصفاته، يا بخت اللفت لو ماشي يشفع له في مماته. يا إمامنا يا أمين، يا سند للمسلمين، يا حبيبي يا محمد يا ابن عبد الله. تمت الرسالة تمام والحبيب مسك الختام، طول حياتي في صلاتي بدعي صلي وراه. محمد نبي